السلام عليكم يا شباب، معكم كائن من قناة آبديت. في مقطع اليوم سأقدم لكم مراجعة عن هاتف اوبو F15. على الرغم من كل التكهنات أنه سيتحسن كثيرا، إلا أن هاتف اوبو F15 لم يتطور كثيرا عن النسخة الماضية. هذا الأمر الذي خيب توقعات المستخدمين. طبعا سنقوم بمراجعة جميع خصائص ومواصفات الجوال. لا تنسوا دعمنا بزر لايك واشتراك في القناة، وفي الحين خليكم مع الفيديو وأتمنى لكم مشاهدة ممتعة. تم إطلاق هاتف أوبو F15 شهر جانفي 2020. الجهاز مصنوع من الزجاج في الأمام والبلاستيك في الخلفية والإطار، فيأتي بأبعاد 160.2 ملم للطول و73.3 ملم في العرض، وسمكه 7.9 ملم، بوزن 172 غرام. من ناحية الهاردوير فيأتي الهاتف بمعالج 8 نواة، 4 بسرعة 2.1 جيجا هرتز و4 بسرعة 2.0 جيجا هرتز، من نوع ميدياتك هيليو P70 بتقنية معالجة 12 نانومتر، ومعالج رسوميات مالي جي 72 MP3، ورام 8 جيجا بايت، وذاكرة تخزين داخلية ب 128 جيجا بايت، قابلة للزيادة بذاكرة إضافية 256 جيجا بايت بفتحتها المخصصة. يأتي الهاتف بنظام أندرويد 9 وواجهة استخدام كولر OS 6.1. فيما يخص الشاشة فتأتي بنوع AMOLED بحجم 6.4 إنش بنسبة 85.5% من حجم الجهاز، أي بمساحة تقدر ب 100.4 سنتيمتر مربع، بدقة 2400 في 1080 بكسل، وأبعاد 20 إلى 9 بكثافة 408 لكل بوصة، إلى جانب توفرها على حماية كورنينج غوريلا جلاس الجيل الخامس. يأتي الهاتف أيضا بكاميرا خلفية رباعية العدسات الأساسية بدقة 48 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8، والثانية بدقة 8 ميجا بكسل، والثالثة بدقة 2 ميجا بكسل، والرابعة بدقة 2 ميجا بكسل. كما تدعم ال HDR بانوراما فيس ديتكشن وتاتش فوكس، إضافة لفلاش LED أحادي، وتصوير فيديو ب 30 إطار في الثانية للفول HD، وكاميرا سيلفي أمامية واحدة بدقة 16 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0. بالنسبة لبطارية ال F15 غير قابلة للإزالة، وتأتي بسعة 4025 ملي أمبير، تدعم الشحن السريع بقوة 20 واط. كما يحتوي الجهاز على منفذ سماعات 3.5 ملم ومنفذ شحن من نوع C، إضافة إلى منفذ لشريحتي اتصال بحجم نانو، ويدعم شبكة الجيل الرابع والواي فاي البلوتوث GPS راديو FM والVR. يدعم أيضا مستشعرات البوصلة، التسارع والتقارب، الجيروسكوب، إضافة إلى خاصية الفتح بالبصمة. ويأتي الجهاز باللونين الأبيض والأسود. يبدأ سعر الهاتف من $390 أمريكي على موقع eBay. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. حاولنا التطرق فيه إلى كامل التفاصيل حول هاتف اوبو F15. نتمنى أن نكون قد أفدناكم. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة، والسلام عليكم.